النهارده الفيديو مختلف. النهارده هاقول لك على برنامج حرفيًا هيغيّر طريقة استخدامك للويندوز. حرفيًا البرنامج دوّة يعني برنامج مجاني وفي نفس الوقت برنامج فيه كل الإمكانيات دي. البرنامج ده ينفع developers، بينفع designers، بينفع أي حاجة. لو أنت بتشتغل أي حاجة البرنامج ده هيبقى ليه حتى لو فايدة واحدة هيساعدك فيها. فالبرنامج دوّة مجاني، سهل الاستخدام، هيغيّر معاك حاجات كتيرة أوي. تابع معايا الفيديو. بس قبل ما نبدأ، الفيديو ده بجد أنا تعبت عليه، لإن أنا عِدته مرّتين. أنا عملت الintro بتاعته في الأول، ما كنتش لسه استخدمت البرنامج ولا يعني كده. بس لمّا جيت دخلت في البرنامج وشُفته ولقيت الكلام ده كلّه، أنا بجد عِدت الintro لإن حسّيت إن هو لأ، البرنامج دوّة أنا قصّرت في حق الintro الأولانية. فيا ريت لو تدعموني بلايك عشان الفيديو ينتشر، عشان بجد أنا تعبت عليه. يالّا بينا نبدأ الفيديو ونشوف إيه هو البرنامج الخطير ده. طيب، البرنامج اللي أنا صدّعتكم بيه من الصبح وعمّال أقول لكم جامد وخطير ومش عارف إيه، البرنامج ده هو Microsoft Power Toys. البرنامج ده مجاني، هنقدر نحمّله من على Microsoft Store عادي. هنروح نحمّله دلوقتي. طبعًا أنا ليه باقول لكم هنحمّله من على Microsoft Store وما نحمّلوش من أي لينكات خارجية. يعني لو برامج زي ديّة نقدر نحمّلها من حاجة مضمونة زي Microsoft Store أو أي حاجة من غير ما تبقى crack، لإن الcrack إحنا مش ضامنينه. في نفس الوقت الفترة دي في hacking منتشر جدًا، فبلاش تrisk بجهازك وحمّله بالطريقة المضمونة، لإن هو طالما مجاني بيقدّم لك نفس الإمكانيات اللي موجودة على الcrack، فحمّله أحسن من الطريقة المضمونة. هنروح نحمّله دلوقتي. هنروح نفتح مايكروسوفت ستور وفي السيرش بار هنكتب مايكروسوفت باور تويز. هيطلع عندنا البرنامج، هو أول برنامج بالشكل ده. هندوس عليه ونعمل انستول ونسيبه يحمل براحته. وبكده البرنامج يبقى حمل عندنا. هنروح نفتحه ونعمل كل اللي احنا قلنا عليه. طبعًا بعد ما بنروح نفتح البرنامج ده بيكون شكل البرنامج عندنا. بيفتح عندنا أول حاجة على الداشبورد ديّة. الداشبورد ديّة بيكون فيها كل الاختصارات اللي شغالة أو اللي إحنا شغّلناها. إحنا طبعًا هنقدر نتحكم فيها بعد كده، بس هو دوّة أول ما البرنامج بينزل الاختصارات دي بتبقى شغالة فيه. نقدر نغيّرها، نقدر نقفلها، نقدر نعمل أي حاجة بعد كده. تاني حاجة عندنا وهي الgeneral. الgeneral هنا بيبقى خاص بالبرنامج أكتر. يعني أول حاجة عندنا بيكون مثلًا check version update دوّة بيشوف لو البرنامج ليه أي إصدارات جديدة، هو بيجيبها أوتوماتيك وبعدين بيحدث البرنامج براحته. تاني حاجة الadministrator mode دوّة بيخلّينا نقدر نشغّل البرنامج إن إحنا الadmin بتاع الجهاز، ونقدر نتحكم في حاجات كتيرة أوي هو ممكن ما يرضاش لو البرنامج مش شغال كadmin. فإحنا طبعًا هنشغّلها عندنا عادي. طبعًا هيطلب مننا إن إحنا نرستر البرنامج فهنقول له yes عادي. طبعًا اشتغل عندنا أهو تاني. نرجع للي إحنا كنا فيه. بعد كده بنخش على الappearance والlanguage والحاجات ديّة. طبعًا اللغة طبعًا أنت تستخدمها باللغة اللي أنت عايزها. في هنا عربي وفي كذا لغة، فشوف أنت عايز تشغّلها بأنهي لغة. وهنا برضه بيخلّيك تشوف لو أنت عايز البرنامج light والّا dark، يعني تخلّيه كده والّا تخلّيه كده. طبعًا أنا مخلّيها زي الويندوز، يعني ساعة لمّا باعمله dark بيبقى براحته وكده. وهنا برضه الbackup لو عايز تعمل backup للdata بتاعتك أو الكلام دوّة. وهنا طبعًا زي ما كنا في الأول اللي هو فكرة يشوف لو في bug أو كده ويحلها والكلام دوّة. بعد كده هنخش دلوقتي على مميزات البرنامج والحاجات اللي هو بيقدمها لنا، بجد حاجات يعني ما حدش هيتوقعها. أول حاجة عندنا هي الsystem tools. طبعًا أول حاجة هي الadvanced basic. طبعًا ده شكل التاب عندنا. أول حاجة عندنا في التاب هي فكرة إن أنت ممكن تقفل أساسًا الfeature ديّة خالص من البرنامج، يعني خلاص هي اتقفلت كلها أو تشغّلها. ودي من أحسن الحاجات اللي موجودة، بدل ما تقعد تقفل كل حاجة لوحدها هتسهّل عليك أوي. بعد كده ممكن تاخد enable paste بالAI، يعني ممكن تربط البرنامج بالAI. إيه فكرة الadvanced paste ديّة؟ طبعًا مختلفة عن الpaste العادية. إحنا ممكن نعمل copy paste لأي text وخلاص. هنا هو أنا ممكن آخد text مثلًا، يعني أنا عندي link كنت واخده أهو، لينك القناة بتاعتي مثلًا كنت واخده كوبي. ده طبعًا الpaste العادي. أنا مثلًا لو عايز بعد كده أعمله بقى paste بالطريقة بتاعة البرنامج، هاروح أدوس على Windows Shift حرف الV، هيجيب لي إن أنا أنسخه بكذا طريقة. طبعًا عشان كده أنا قُلت ده هيفيد الdevelopers والdesigners وكده. طبعًا عندنا أهو هنا ممكن نختار text file. ده طبعًا هيخلّينا يساعدنا بعد كده إن إحنا ممكن نحوله لHTML file أو الحاجات دي. كdeveloper أو كfront end developer والكلام دوّة. الJSON والحاجات ديّة برضه دي هتفرق معاك جدًا. ممكن برضه نعمل له اللي هو الpaste العادي، فبيدّيك variety وبيدّيك الحرية إن أنت تعمل paste للtext بالطريقة اللي أنت عايزها. وطبعًا برضه يعني كان في text مثلًا لو خدت text أهو في HTML file ممكن أعمله على أساس إن هو PNG file
وبرضه ممكن اكتب اللي انا عايزه هنا اي صيغه انا عايزها وبرضه هيقدر يعملها لي. فدي كانت من اقوى المميزات اللي موجوده في البرنامج. تاني حاجه عندنا برضه وهي فكره الاويك، وان انت تخلي البرنامج شغال في الباك جراوند بتاعتك عشان برضه لو احتاجته في اي وقت فطبعا هنشغلها عادي عندنا. كولر بيكر ديت من اهم التولز للديزاينرز واليو اكس واليو اي والحاجات دي كلها. ليه بقى؟ انا دلوقتي لو انا واقف في صفحه مثلا، خلينا نروح على صفحه مثلا زي ديت، فمثلا انا كديفلوبر او كديزاينر عايز اعرف اللون اللي هنا مثلا ده لون ايه، والثيم اللي هنا ده ايه، والحاجات دي كلها. فهروح ادوس ويندوز شيفت سي، هيجيب لنا درجات اللون اللي عندنا. يعني بص، طبعا الناس الديزاينرز والحاجات دي هيبقوا فاهمين ان احنا الالوان عندنا بتتقسم لثلاث حاجات اللي هي الار جي بي والكلام دوت كله. فطبعا يعني الكلام ده مفهوم. فهيفيدنا قوي ان احنا بص درجات اللون عندنا، يعني مثلا هنا اهو دي درجه، وهنا دي درجه تانية، وهنا الدرجه فالفيتشر دي هتساعدك قوي ان انت تبقى عارف تقسيمه الالوان. ولو دوسنا كليك شمال هيجيب لنا، يعني بص هقسمها لنا حتى ار جي بي لو انت مش عارف مثلا الهكس او الحاجات دي. فالموضوع بيساعدك قوي في شغلك، فعلا هيختلف معاك قوي. بعد كده عندنا برضو فيتشر زي باور تويز ران. الفيتشر دي كويسه وحلوه قوي. ليه؟ لان انت مثلا لو عايز تبحث عن حاجه زي مثلا اهي، انت هنا واقف في الديسكتوب بتاعك هتدوس الت سبيس، فهنا مثلا انا ممكن ابحث عن اي حاجه على الجهاز، ولو هو ما لقاش على الجهاز بيروح يبحث عليها على النت. يعني مثلا انا هكتب اهو اشوف القناه بتاعتي اهو مثلا، فهو هنا مش لاقيها على الجهاز، فهنا هيقول لي سيرش على ايه. فهنا هو بحث على القناه بتاعتي على النت وجابها لي. وبالمناسبه طبعا لو مش عاملين فولو يعني اعملوا لنا فولو وسبسكرايب بقى والكلام دوت ولايك للفيديو. فعندنا بعد كده في فيتشر برضو مهمه جدا، وهي السكرين رولر. طبعا ديت احنا عندنا، طبعا هو جاب لي عندي انا اقدر اقيس الطول من هنا مثلا لهنا، اقدر اقيس الطول من هنا لهنا، وبرده ممكن اشوف العرض، وممكن اجيبها يعني اللي هي طول وعرض، واجيب الابعاد كلها والكلام ده. فدي طبعا تساعد الناس الاديتورز، الناس اللي بيشتغلوا حاجات هندسيه والحاجات دي هتساعدهم قوي. وبرده عندنا بعد كده هنقفل بقى ديت خلاص، مش بقى على شورت كات واي. الفيتشر دي مهمه قوي وحلوه قوي. ليه؟ لان انا مثلا انا مش عارف الشورت كات بتاعت الجهاز بتاعي، فهروح ادوس ويندوز شيفت والسلاش، جابت لي كل الشورت كاتس اللي انا اقدر اعملها بالكيبورد بتاعي. فدي مهمه قوي لان احنا دلوقتي بقينا عايزين نعمل كل حاجه بسرعه، فدي هتسهل علينا أوي. عندنا بقى الفيتشر ديت مختلفه جدا وصايعه جدا وجامده جدا بجد، لازم تكون مشغلها ولازم تستخدمها. انت مثلا عندنا هنروح على صوره زي دي، هنروح ندوس ويندوز شيفت حرف التي، هيجيب لنا المسطره دي عشان نحدد الكلام اللي احنا عايزينه. هناخد الكلام ده كده اهو، هو كده عمل له كوبي. هنروح بقى على الملف التكست اللي احنا كنا فاتحينه مثلا، هنعمل بيست الكلام اهو بالطريقه بتاعته بالترتيب بكل حاجه. حرفيا الفيتشر دي من اهم واحسن الفيتشرز الموجوده في البرنامج ده كله. نخش بعد كده على ويندوينج اند لاي اوت. عندنا ديت مثلا اولويز اون توب، يعني مثلا لو احنا مشغلين البرنامج مثلا اهو، مشغلين تعال نقول دي، وعايزينها تبقى موجوده معانا، نصغرها بس سنه، وعايزينها تبقى موجوده معانا واحنا مثلا قاعدين بنشتغل والكلام ده. فانا مثلا لو عملت كده هي اختفت، فاعمل ايه؟ هنروح ندوس كنترول ويندوز وحرف التي، هي كده ثبتت عندنا. لو انا دوست اهو، انا عمال ادوس اهو اهو بعمل كده، هي ثابته معانا. ارجع اللي انا كنت بعمله، يعني هي ثابته معانا في الشاشه. لو انا مثلا عايز اثبت دي كمان، اروح ادوس كنترول ويندوز دي، دي ثبتت عندنا. انا كده الشاشه ثابته عندي مش هتتحرك. فديت هتخليك تثبت الصفحه، عشان انت لو دوست مثلا هنا هتختفي، لا احنا دوسنا اهو ومفيش اي حاجه اختفت. فدي برضو من الفيتشرز المهمه اللي موجوده. عندنا برضو فيتشر تانية وهي كروب اند لوك. عندنا الفيتشر ديت بقى، الفيتشر دي بتساعد الناس الكونتنت كريتور واللي بتعمل فيديوز والحاجات دي. ليه؟ لان هي مثلا انا لو بعمل فيديو هو زي دوت وعايز اخد مثلا الحته دي كده بس من يعني من الصفحه اللي عندنا دي كلها، فهروح اعمل ويندوز كنترول شيفت حرف التي، بقى مثلا هاخد انا دي اهي كده اهي، ففتحتها لي كصورة في حتة تانية. انا مثلا انا ممكن اروح اعمل بقى الخاصية اللي انا كنت عملتها اللي هي ويندوز شيفت وحرف التي، واخد مثلا الكلام اللي هنا اهو، اخده بحيث ان انا يتعمل له كوبي، واروح بقى اخده بيست في حته تانية او اعمل بيها اي حاجه. فدي بتفيدك قوي لو انت مثلا كونتنت كريتور، لو عايز تعملها مثلا الصوره دي كده مثلا ممكن تعملها على الفيديو ككفر او ثامب او الكلام دوت. ففيتشر هتساعدك قوي ككونتنت كريتور، وبرضه هتساعد قوي في حاجات تانية. عندنا بعد كده الفيتشر دي، طبعا الفيتشر دي مهمة قوي للناس مثلا اللي شغلها بيبقى كذا حاجة مع بعض. يعني هنروح نفعل الفيتشر عندنا اهو، من طبعا الاختصار بتاعها دوت. طبعا انا عملت يعني عليها، اشتغلت عليها.
فتعالوا نعملها مثلا الأول. ممكن أعمل لاي اوت جديد للشاشة، أو ممكن مثلا أستخدم حاجة زي كده أهو مثلا. هروح أعملها مثلا كده أهو دلوقتي. أنا هاخد مثلا البرنامج هدوس على زرار الشيفت واخد مثلا البرنامج هنا اهو، وبعد كده مثلا افتح ايه تاني، مثلا اهو انا فاتح فايل اكسبلورر. هاخده مثلا هنا مع هنا واضيف اي حاجه من هنا، واقدر برضه اتحكم في المساحه ان انا اعمل كده مثلا اصفرها اهو. بعد كده هنخش على انبوت واوتبوت. طبعا اول حاجه عندنا وهي الكيبورد مانجر. الفيتشر دي حلوه قوي وبجد هتفرق قوي، لان احنا مثلا لو عندنا هنشغلها طبعا اول حاجه. لو عندنا مثلا زرار في الكيبورد بايظ، فمثلا هروح على هنا واقدر اكتب له ايه هو الزرار اللي انا بايظ عندي في الكيبورد، وممكن اعمل له شورت كات بحيث ان انا مثلا او حرف الام عندي بايظ، فاكتب مثلا كنترول اكس مثلا، هيجيب لي يكتب لي حرف الام. فدي هتساعدك قوي يعني لو انت مش عارف مثلا تجيب كيبورد او الكلام ده، فيعني هتفرق معاك برضو وفي نفس الوقت هتوفر عليك قوي. بعد كده هنخش على فيتشر تانية دي بتساعد اكتر الناس اللي بتقدم محتوى زي كده او كده. ونخش على الماوس، هيفتح عندنا الصفحة بالشكل ده. هننزل على دي ايه بقى؟ هنروح طبعا نعمل الشورت كات بتاعها الاول اللي هو ويندوز شيفت اتش. دي انا لو انا مثلا واقف هنا اهو ودوست كده، باين لكم انا بدوس فين. انا مثلا هنا اهو يعني بدل مثلا انا هروح اقف على مثلا دي اهي، هيعمل لنا كده. فدي طبعا هتساعد اكتر، لان مثلا لو انت تهت معايا في حته من كده، فدي هتخليك تشوف اللون، فطبعا هتاخد بالك منها فهتروح تفتحها زي. فدي برضو كانت من الفيتشرز المهمة. عندنا برضو حاجة مهمة تاني وهي الويندوز كونفرنس ميوت. طبعا هنشغلها عندنا دي باختصار قوي. لو انت مثلا في ميتنج اونلاين، فتقدر مثلا هنا تقفل الكاميرا والميكروفون مثلا من ويندوز شيفت كيو، او مثلا تعمل ميوت للميكروفون بس كده. فدي هتساعدك قوي لو انت من النوع اللي هو تخش كونفرنس كتيرة وكده. عندنا بعد كده هنخش على فايل مانجمنت. يعني مش مهمين قوي اول اتنين، يعني ما مش هتحس بفرق ما بينهم. اول واحده دي بتديك مثلا لو الايمج بتاعتك بتجيب لك الديتيلز بتاعتها بالحجم بالصيغه بكل الحاجات ديت. احنا عندنا من اهم الحاجات اللي موجوده هنا هي الايمج ريسايزر. ديت بتعمل ايه؟ احنا عندنا طبعا هنشغلها عادي. بعد كده مثلا لو عندنا صوره زي دي، احنا ممكن نعمل عليها كليك يمين كده، بعد كده نروح نعمل لها edit او resize with image resizer. دي باختصار لو عندنا الصوره مساحتها مثلا كبيره قوي، فاحنا نقدر نصغر الصوره شويه بحيث ان هي تبقى المساحه بتاعتها اقل من اللي هي واخده. دي طبعا بتفيد قوي الايديتورز وكده، بحيث ان هم لو عندهم صور كتير ممكن يقللوا مساحتها من غير بكسل والكلام ده. هتفيدهم قوي الفيتشر دي. عندنا برضو بعد كده فيتشرز تانية، يعني دي مش اهم حاجة. بنعمل نيو فولدر والكلام ده، فبتدينا فرايتي ان احنا نعمل حاجات اكتر. عادي ممكن نشغلها برضو ونبقى نستخدمها بعدين. الفيتشر دي يعني هي مهمة ومش مهمة، لان احنا مثلا لو عندنا صورة زي دي فاحنا مش باين قوي محتواها من جوه، فممكن نروح ندوس كنترول سبيس، هيفتحها لنا بسرعة بحيث ان احنا نشوفها بسرعة ونقفلها من غير ما نفتحها ونقعد نبص عليها والكلام ده كله. واخر فيتشر عندنا وهي الرينيم. احنا نقدر يعني نعمل رينيم لكذا فايل مع بعض، وان احنا نسميهم بنفس الاسم والكلام ده كله، وبرده مش مهمة قوي يعني. بس كده، ودي يعتبر يعني اكتر الحاجات واكتر الفيتشرز اللي احنا نقدر نستفيد بيها على البرنامج، واللي هتقدر تسرع لنا ادائنا وتخلينا نشتغل بطريقة احسن. ونحب الويندوز برضو شوية يعني، عشان الويندوز بدأ يخرف الفترة اللي فاتت. وبس كده ونكون وصلنا لنهاية الفيديو. يعني اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو وفولو عشان يوصلوك كل جديد.